ما هي حرب عام 67؟ قبل التكلم عن الحرب سنذكر بعض الحقائق الهامة التي تتعلق بقضية فلسطين. في عام 1900 لم يشكل اليهود سوى 5% من سكان فلسطين، ومع انطلاق المشروع الصهيوني والاحتلال البريطاني لفلسطين توالت هجرات اليهود من بولندا ورومانيا وألمانيا وروسيا وغيرها إلى فلسطين، إلى أن وصلت نسبة اليهود في فلسطين عام 47 إلى 31%. وخلال هذه الفترة حاولت الدول الاستعمارية إضفاء الشرعية لهذه الهجرات الكثيفة وتقسيم أرض فلسطين بين الفلسطينيين أصحاب الأرض الأصليين وبين اليهود الوافدين، مثل لجنة بيل لتقسيم فلسطين عام 37 ومشروع قرار الأمم المتحدة 181 عام 47. وأعطت هذه المقترحات اليهود أضعافاً مضاعفة مما كانوا يملكونه في فلسطين، ولم تنفذ هذه المقترحات. في عام 1948 انسحبت بريطانيا من فلسطين وأعلن الصهاينة قيام دولة إسرائيل، فاندلعت الحرب بين الجيوش العربية التي تريد تحرير فلسطين وبين الصهاينة الذين يريدون أن ينشئوا دولتهم عليها بالقوة. وانتهت الحرب بانتصار اليهود الوافدين واحتلالهم ل78% من أرض فلسطين وإقامة دولة إسرائيل عليها. وفي السنة التالية انضمت إسرائيل إلى الأمم المتحدة كدولة معترف بها عالمياً. ومن نتائج الحرب تقسيم مدينة القدس، فبقي الجزء الشرقي بيد المسلمين وأصبح الجزء الغربي بيد الصهاينة، وبقي المسجد الأقصى في شرقي القدس بيد المسلمين إلى أن جاءت حرب عام 67. في 5 من حزيران عام 67 شنت إسرائيل حرباً على الجزء المتبقي من فلسطين، إضافة إلى أجزاء من مصر وسوريا والأردن. ودمر الكيان الصهيوني جزءاً كبيراً من العتاد العسكري العربي، حيث قام بقصف الطائرات المصرية وهي في مطاراتها. نتائج الحرب: خلال 6 أيام احتلت إسرائيل كل فلسطين، بل واحتلت مناطق جديدة من الدول العربية المجاورة، حتى أصبحت مساحة إسرائيل 3 أضعاف ما كانت عليه. فقد احتلت الضفة الغربية التي كانت تحت سيطرة وإدارة القوات الأردنية، واحتلت قطاع غزة الذي كان تحت سيطرة وإدارة القوات المصرية، واحتلت سيناء من مصر، واحتلت مرتفعات الجولان من سوريا، واحتلت مزارع شبعة من لبنان، بل واحتلت أراضٍ أخرى مثل جزيرتي صنافير وتيران. ومن نتائج الحرب استشهاد عشرات الآلاف ومثلهم من الجرحى، وكذلك أسر قرابة 5000، كما أجبرت الهزيمة أكثر من 500,000 عربي على الهجرة من دياره. ونتج عن الحرب ازدياد عدد النازحين، مع بقاء الكثير من الفلسطينيين في ديارهم في الضفة الغربية وقطاع غزة، ولكنهم يعيشون تحت الاحتلال الإسرائيلي والإدارة الإسرائيلية. المستوطنات: ومنذ ذلك الوقت بدأ اليهود ببناء المستوطنات في الضفة الغربية وقطاع غزة والجولان. والمستوطنات عبارة عن وحدات سكنية ومجتمعات يهودية إسرائيلية مقامة على الأراضي المحتلة عام 67. ومن نتائج الحرب احتلال المسجد الأقصى في شرقي القدس، وإحكام السيطرة بالكامل على مدينة القدس، حيث كثفت إسرائيل بناء المستوطنات فيها حتى تصبح القدس مليئة باليهود. وفي عام 80 وعام 81 أصدرت إسرائيل قوانين تعتبر أراضي الجولان وشرقي القدس جزءاً رسمياً من دولة إسرائيل. مصطلح الأراضي المحتلة: مع أن العدو الصهيوني قام باحتلال 78% من فلسطين عام 48، أي أنها أراضٍ محتلة، لكن الإعلام والمجتمع الدولي يستخدم مصطلح الأراضي المحتلة ليشير إلى الأراضي التي احتلها العدو عام 67. فنشأ مصطلح الأراضي المحتلة ليدل على هذه المناطق الأربعة: الضفة الغربية، قطاع غزة، أراضي الجولان، سيناء. إلا أن مصر قامت بتوقيع معاهدة سلام مع الكيان الصهيوني عام 79، فاعترفت مصر بدولة اسمها إسرائيل، وبالمقابل أعادت إسرائيل سيناء إلى مصر
ولكن بشروط مجحفة منقوصة السيادة. سمى الإعلام العربي هذه الحرب بنكسة 67 على أمل أن تلحقها نهضة، ولكن تبين أنها نكبة أخرى. فبعد أن كان الحكام العرب يطالبون بتحرير الأراضي التي احتلها العدو عام 48، أصبحوا يفاوضون إسرائيل بالانسحاب من الأراضي التي احتلتها عام 67. أما مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة فأصدر القرار رقم 242 القاضي بانسحاب إسرائيل من الأراضي المحتلة عام 67، ولم ينفذ القرار حتى يومنا هذا.